بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوانا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. خالد غندور بيكشف عن موعد حسم مشاركة الزمالك في السوبر، وصدق او لا تصدق خالد غندور يعلن ان هو هيشجع النادي الاهلي امام الترجي التونسي. نبدأ بتشجيع خالد غندور للنادي الاهلي، ونختم بموعد حسم مشاركة الزمالك في السوبر. أشاد خالد الغندور بتأهل الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي إلى نصف نهائي أبطال إفريقيا بعد تعادله مع الرجاء المغربي بدون أهداف. وكتب الغندور عبر حسابه على موقع التواصل الاجتماعي انستجرام: يا جماعة، الأهلي نادي مصري وبيمثل مصر دلوقتي، لازم كلنا نشجع الأهلي، والنهاردة بيراميدز ربنا معاهم ومصر فوق الجميع، مش كده ولا إيه؟ نعيد ونقول تاني. خالد غندور كتب عبر حسابه على موقع التواصل الاجتماعي انستجرام وقال: يا جماعة، الأهلي نادي مصري وبيمثل مصر دلوقتي، لازم كلنا نشجع الأهلي، والنهاردة بيراميدز ربنا معاهم، مصر فوق الجميع، مش كده ولا ايه؟ ومن المنتظر أن يواجه الأهلي فريق الترجي التونسي في نصف نهائي دوري أبطال إفريقيا لكرة القدم بعد عبور الفريق التونسي لفريق شبيبة القبائل الجزائري. احنا بقى عايزين نعرف او عايزين نسأل سؤال قبل ما نروح للموضوع التاني في الفيديو بتاعنا ده. سؤال لكل الناس اللي بيتفرجوا على الفيديو ده: هل حضرتك مصدق فعلا ان خالد غندور هيشجع النادي الاهلي، ولا كلام بس للاستهلاك المحلي والاستهلاك على السوشيال ميديا؟ نروح بقى لخالد غندور برضو اللي بيكشف عن موعد حسم مشاركة الزمالك في السوبر. أكد خالد غندور مجلس إدارة نادي الزمالك إن مجلس إدارة نادي الزمالك عقد اجتماعا طارئا مساء اليوم لمناقشة موقف النادي من المشاركة في لقاء السوبر المصري. وشارك الغندور منشور لرئيس الزمالك عبر الفيسبوك وقال: عقد مجلس إدارة نادي الزمالك برئاسة المستشار مرتضى منصور اجتماعا طارئ عصر اليوم لاتخاذ القرار المناسب الذي يحافظ على حقوق النادي وعلى كرامته. وتابع خالد غندور وقال ان المجلس في حالة انعقاد دائم، وسيعلن القرار الذي اتخذه بعد ظهر الغد الاثنين، بعد بكرة يعني. يواصل الفريق الكروي لنادي الزمالك استعداداته لمواجهة الاهلي، وذلك قبل السفر لاقامة معسكر بالامارات استعدادا لمباراة السوبر، والتي يسعى فيها النادي الابيض للحصول على البطولة. ويستعد الزمالك لمواجهة الأهلي في السوبر المصري في 5 من شهر مايو المقبل على ملعب استاد محمد بن زايد بالعاصمة الإماراتية أبو ظبي. هنا السؤال: على فكرة يا جماعة، الاجتماع ده في فيلا مرتضى منصور أو في منزل مرتضى منصور، في منزل مرتضى منصور، مش في نادي الزمالك. هو الاجتماع كان في نادي الزمالك لكنه تحول الى منزل مرتضى منصور. هو السؤال: هو منزل نادي الزمالك ما ينفعش يتعمل فيه الجلسه، ما ينفعش يكون تنعقد في نادي الزمالك، ولا بيت مرتضى منصور هو زيه زي نادي الزمالك؟ ما فيش فرق كبير بين نادي الزمالك وبيت مرتضى منصور. ونرجع بقى للسؤال الاولاني: هل حضرتك مصدق ان خالد غندور هيشجع النادي الاهلي؟ طبعا السؤال يعني الكلام دلوقتي او الحاجه اللي جت اختطرت على بالي دلوقتي: افلح ان صدق. بشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.